وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم عندنا برنامج كيفية تزيد صوت الموبايل. طبعا نطب على هاي البرنامج اللي اسمه فولم باستر. نطب عليه. تشوفون هاي صفر. اول ما نعليه شوفوا الأغنية. فوقفنا، شفتوا صوته. هسه هنا نجي نعليه، مثلا نسوي 170 نسويه، وهنا هسه نعليه. شفتوا فشباب شفتوا الصوت. طبعا هاي البرنامج رابط بالوصف. فإذا أنصحكم لا تحملوه من سوق بلاي. إذا ما طلع من سوق بلاي فحملوه من الآب تو ويت. هو أحسن برنامج يطلع لكم كل شيء. فشباب لا تنسوا اللايك والاشتراك. فمع السلامة.